صباح الخير البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اش كتعاودوا؟ كدايرين وليداتكم؟ كدايرين العائلة كاملة؟ بخير. ايوا كدايرين اختي مالين الدار كاملين بصفة عامة؟ واختي اش نقول لك، وليت كنشوف شي حوايج بغيت خاصني نهضر عليهم، وحق الله بغيت نهضر معاكم اليوم. كتعرفوني انا ما كنبغيش نطول في المقدمة، كنبغي ندخل معاكم نيشان في الموضوع باش بلا ما نطول عليكم. دقه السلام عليكم، بخير لاباس، راكم بخير ان شاء الله، وراكم بخير ان شاء الله يا ربي ولاباس عليكم. المهم بغيت نهضر معاكم في هذا الموضوع. هو فاش دابا ملي كتكوني يلاه تعرفتي على داك الشخص اللي غادي تزوجي به، كتكونوا سمينه على عسيله، كتكونوا بخير وعلى خير، بخير وعلى خير ياك. وملي كتمشي تزوجي به كيولوا المشاكل، يولي الصداع وهذا وهذا. هادشي راه باين ومعروف وشحال من واحد داوي عليه، لانه ملي كتكون انت في داركم هو في دارهم كتبينوا لبعضياتكم غير الحاجة الزوينة، يعني ضروري غتكونوا مزيانين مع بعضياتكم. ولكن ملي كتعيشوا في دار وحده كيولي يبانوا المساوئ ديال هذا وديال هذا. هادشي علاش كاين شي واحد ما كيتقبلهمش هو اللي كينوض الصداع. هذه معروفة، هذه بلا ما نبقاو ندويو عليها، هذه كيقولوا الاخصائيين ياك. انا دابا جيت ندوي على هذا الموضوع. دابا كتخاصمي انت وياه هذيك الساعة، كتخاصمي انت وياه الله يجعلك تخاصموا على الغدا ما طابش دغيا او هذا، شي حاجة بسيطة يعني ماشي شي حاجة grave. انا شوفوا، انا دابا غنهضر لكم على راجل اللي عادي يعني طبيعي، ماشي واحد متسلط او لا واحد عنيف او لا واحد يعني ماشي ديال العشرة. نهضر لكم مع الزوج العادي، يعني هذا مرة كيتعصب صافي، باش ما تجيش تجي واحد تقول لي راه كيضربني ولا كان كيضربك. اختي ديري حل راسك. كنهضر مع الزوج عادي يعني ما فيش صداع وما فيش مشاكل، يعني غير كيكون عادي، نقاشات عادية وصافي. ما كيضربك، ما كيخليك بالجوع، ما كيهينك قدام بنادم ولا بوحدكم، محترمك وصافي. مرة كيكونوا نقاشات وصافي، يعني هادو اللي كنهضر عليه. اما الاخرين ما نقدرش نهضر عليهم حيتاش ما محطوطاش في نفس الوضع باش غنبدا نحكم على كل وحده. فهمتي كيفاش؟ هذاك اللي كتكون انت وياه بخير حتى كتنوضوها صباط ولكن هذيك الساعة صافي عاد كتكون انت على سبه ولا هو على سبه، يعني ما كيكونش شي حاجة تستاهل. بنادم كيكون بعض المرات معصب كاين غير كتخاصمي معاه، يلا غير كتخاصمي معاه كتشدي التليفون، الو ماما، خلى داك الو ماما، عرفتي دار ليا ودار ليا ودار ليا ودار ليا ودار ليا، هو راه كاع ما جايب الخبار، اولا هو يعيط لمو، عرفتي يا ماما عرفتي دارت ليا ودارت ليا ودارت ليا ودارت ليا. اما الشيء اللي كيعيط لمو يقول لها مرتي دارت ليا راه ماشي راجل. مازال المراة اللي كانت كتقولها كتكون ساعة غضب، ولكن اللي كيقول مو مرتي دارت ليا ودارت ليا راه فاوليدي كتقلب على الخراب ولا انت لا هي. انا جيت نهضر دابا على الدريه اللي كتكون باقي يسحب لها، واش بلاتي دابا انت كيسحاب لك ملي غادي تعيطي على ماما غادي تلقى لك الحل ياك. علاش؟ حيتاش ما طيبتيش الغدا بكري او علاش ما صبنتيليش، علاش راه كدير لك خاطرك باش تسكتي، عارفه كيهويه. لا ما لايقش بحال هكا. ملي نتخاصم مع راجلي نغضب في داري، ما نغضبش عند الناس، ما نغضبش في دارنا. انا نقول لكم واحد الحاجة، انا مثلا ملي كنتناقش معاه والله ما نمشي لدارنا، نمشي لدارنا انايا نغضب ونمشي لدارنا من الفوق، لا نمشيش لدارنا، غضب لالا ونجلس في داري، ما نمشيش اسيدي عند شي حد كيف ما كان، لا نمشي لا عند صاحبتي لا عند خويا لا عند اختي، نجلس في داري نغضب اسيدي في داري، نغضب في واحد القنيت ونجلس ميك عليه ونجلس صافي. ماشي قلنا لك ما تغضبيش صافي ديال داك عزتنا داك سمي صافي كوني انت مثل، لا سيدي ميك اللي بالك طلع ال grade ميكي وجلسي الارض صافي، نقصي الهضرة نقصي الضحك الا كان شي مشكل يستحق. اما لا كان عادي راه غادا تفاريو هذيك الساعات ميكي صافي، تتبردي انتي صافي عادي. علاش غادي دابا راه اول حاجة ملي كتعيطي لماماك كيقولوا لينا والله العظيم بصح هاد الهضرة وصلت عليها، ملي كتعيطي مثلا ماماك تقول دار ليا ودار ليا ودار ليا، راه انتي يمكن هذيك الساعة تقطعي المكالمة وغادي يبدا يضحك معاك وغادي تنساي كل شيء، هذاش راجلك هذاك. ولكن ماماك راه غتبقى كتكردد من وراء، خلف الكواليس تبقى تغدد، دار ليا لبنتي وفعل ليا ومكرفسها، وهو راه ما كاين والو من داك الشيء، داير ليها ومكرفسها ومسكينه، وكون هادي ما طايش ليك، وانت غير الزيغه اللي دارتها ليك، معيط عليها يا اما في الليل يا اما في الصباح بكري، مسكينه يلاه فايقه، ماما عرفتي دار ليا ودار ليا ودار ليا. لا، راه الام ديالك كاين اللي مسكينه فيها السكر، كاين اللي مسكينه فيها ال tension، كاين اللي هي كاين شحال من وحده هي سبب امها في السكر وفي ال tension وفي بحال هاد الفعايل هادو. لا سيدي، ملي وقع ليا المشكل معاك نسكت، طلع هو سكتي نتيا، طلعتي انتي. خصك تكونوا فاهمين هاد القضية في الاول. نقولي شوفوا هاد الناس، حنا راه غنتخاصموا واحد النهار، ملي تشوفني انا طالع ليا الموري سكت، خليني نقول تنعيا. ولكن من يكون طالع لك الموري والله ما نهضر معاك، نخليك تغوت تغوت تتبرد. ماشي هو كيغوت وانت كتغوتي والشوهه والجيران يسمعوا وكل شيء يسمع، الشوهه الشوهه. لا اختي، ما على الشوهه، راه غير هو غيبرد، انت تبرد وتبقى الشوهه لكم في الزنقه. لا، ملي تكون هو كيغوت سكتي، ما تجاوبيش، سكتي، خليه يغوت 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 يغوت، حيت ملي كيبداو بجوج كيغوتو راه كتبدا الحيحه نايضه. خليه يغوت تيعيا وسكتي تا يبرد ولا يبدل ساعة بخرى، ياك؟ وملي يجي ميكي عليه ميكي عليه وخليه تيعرف الغلط ديالو، ميكي عليه. شتي une fois غتميكي عليه، ماشي تميكي عليه متبقاش تهضري معاه، فهميني. كنتي كضحكي بزاف، حبسي داك الضحك. كنتي شنو بغيتي، شنو خاصك، هادي، حبسي داكشي وبقاي تعاملي عادي، داك البرود. حيت دابا راجلك كيكون متعود عليك في واحد الحاله، يعني كضحكي بزاف، كتديري بزاف، يعني كيكون متعود عليك في واحد الحاله. مثلا متعود عليك كتدخلي كتلاقيه كضحكي معاه، هادي هادي هادي. ملي غادي تميكي، شوفي ما نقول لك ميكي، ماشي تزيدي فيه تاني، تكون شوية على سميتو. ميكي هي نقصي من هذاك الخفة شويه، نقصي زعما مثلا من داك الضحك بزاف. صافي، هضر معاك جاوبيه، ماشي تميكي عليه تاني تسدي عليه بمره، راه ماشي حل هذاك، راه غادي تنوضوا صباط كتر. غير هي قضي معاه الاغراض ديالو، قضي ليه داكشي اللي باغي، طيبي ليه ماكلتو حوايجو، ما تخليش ليه فين يهضر، ولكن نقصي داك الهضرة ونقصي داك الضحك. هذا بزاف ديال الرجال كتلاقي معاهم هاد القضيه، يعني تقريبا اي واحد كيبان لي انا غادي يميك عليك غتولي تقول راه كاين شي حاجه، راه داير ليه انا شي حاجه، فهمتوني؟ وفكري في هذاك الوليدات، فكري فيهم، راه ملي كتكوني نتيا مخاصمة مع باهم راهم كيعرفوا، واخا يكون عنده حتى 5 سنين راه كيعرف، كيبان ليه الجو مشحون في الدار. يعني حاولي، ماشي الا بغيتي تضاربي معاه، حاولي تبردي على قبل هذاك الوليدات، يعني ما تضاربيش معاه قدامهم. خلي اختي تيكون في المدرسة وقلبوها نتوما صنادل ولا العصي وتناتفوا ليه نتوما مزيان تما، وملي يجوا الوليدات اختي حبسي ليا، حيت راه الوليدات هما اللي كيدفعوا الثمن، هما اللي كيدفعوا الثمن. اما انت راكي كبيرة وما عندكش السوق، حتى هو كذلك تقدروا تفرقوا وما عندكمش السوق، ولكن داك الوليدات راه مشكلة. دابا انت ما تحسيش بداك الوليدات، ولكن بلاتي بلاتي، دابا انتيا تفكري ملي كنتي صغيرة كتشوفي امك مخاصمة مع باك، كطيح لك هذيك الفكرة انهم غيتفرقوا، باش كتحسي؟ فهمتيني؟ كتحسي بحال صافي الا تفرقوا غادي تموتي نتيا، غادي صافي ما تبقاش عندك الحياه. راه تا هما بحال هكاك مساكن، خصوصا هذا الجيل ديال هذا الوقت ولا حساس بزاف، خاصو غير السبه. يعني حاولي على وليداتك، هذوك الوليدات راه نتي سبابهم. كنتي ما باغاش، كنتي ما فاهماش مع هذاك الراجل، ما تولديش. كنتي في الاول حاسه براسك ما فاهماش معاه، ما تولديش. لالا صافي، هذا هي الهضرة اللي كنعرف. ماشي تولدي معاه وسميتو. وبالنسبة داك كيقول لك راني صابره على الوليدات، وانتيا فينك نتيا؟ هو كيقول لك انا صابر على الدراري ويقول لك انا صابر على الوليدات، وحياتكم نتوما فينا هي اللي كان منه هو انخلاق ومنها هي انخلاق. علاش داكشي مشى؟ علاش سبب داكشي؟ داك الكبر اللي كيكون في الانسان، كيقول لك ما نقولش ليه اسمح ليا، داك يقول لك ما نقولش ليه اسمح ليا، كيبقى داك الكبر كيكبر وكيبقى داك البغض كيكبر. وانتي حياتك فينا هي ملي غتبقاي صابره على وليداتك؟ وليداتك راه كابرين باش ما عطا الله، وانتي حياتك فينا هي ملي انا غادا نصبر على ولادي؟ اها، انتي حياتك كتبقاي صابره 20 عام على ولادك. لا، حاولي تعطي واحد الفرصة لحياتك. يعني شوف هذاك الشيء، والله العظيم هاد المشاكل الصغيرة بحال هادي، بحال دابا هاد المشاكل اللي كتكون نقير مثلا تقديه، ما كيجيبش لك داكشي اللي خاصك، ماشي ما كيتقداش، ما كيجيب داكشي اللي خاصك، ما كيدورش معاك. هاد المشاكل هادي راه عندها الحل، راه خاصك تكوني كتعرفي تعاملي، يكون لسانك طيب، ما يكونش فيك نقر بزاف، ما تكونش السلايط هو كذلك. انا كنهضر على الطرفين بجوج. يعني الا كان مسكين غير ما عندوش، حاولي توقفي معاه. شوفي داك الهضرة ديال وقفي معاه وغيتزوج، شوف غادي يبدلك ولا غادي يدير داكشي. سيري انت غير بنيتك، ربي راه حتى واحد ما كيظلمو. سيري انت غير بنيتك، وقفي مع داك ولد الناس وتا هو يوقف معاك. انا ما كنهضرش مع جهة وحده، انا كنهضر يوقف معاك وقفي معاه صافي. هذاك الوليدات ربيهم بجوج، تعاونوا عليهم بجوج، خلو داك السفينة تزيد، ما تبقايش انت شادها من هنا هو شادها من هنا، راه ما عمرها داك السفينة ما غادا تزيد، غتبقى واقفة في بلاصتها وغتغرق. يعني الا بقيتي انت كتجري هكا هو كيجر هكا، راه داك السفينة غتغرق. فهمتوني البنات؟ هذوك الوليدات حاولوا داك الوليدات تخلوهم مساكن عايشين في واحد الجو مزيان، على الاقل تيكبروا ويمشوا لديورهم وكل واحد يمشي ديك الساعات. لا بغيتي تفرقي معاه تفرقي معاه ديك الساعة، ما عندي ما نقول لك. ولكن هذاك الوليدات خلوهم مساكن يعيشوا في واحد الجو، خصوصا اللي عنده وليدات مساكن باقي صغار وهذا. حاولي يا اختي غير على قبل وليداتك، ملي لقيتي ما لقيتيش فرصة، حاولي غير على قبل وليداتك، وشوفي وتا على قبل راسك، تا على قبل راسك والله العظيم. حيت راه كيكون بعض المرات شي خلافات بساطين بزاف، بساطين بزاف، كيصدق هذا منايض مطلق. علاش هداك الشيء كامل وداك التكرفيسه وهذا علاش؟ راه كاينين اللي كيشدوهم كيصوتوهم كياكلوا قتله ديال العصا، ما كتقولهاش، كتنوض حتى هي كدقو. والله كاين اللي كتاخد حقها بيدا، ما تبقاش تعيط لماما شي دير ليا شي فعل ليا شي دير ليا، ماما راك تبقى تفص. عرف راسك ملي كتكوني مخاصمة انت وراجلك وكتعاودي لامك، راه هي ما كتنساش، ولكن انت كتنساي، ولكن هي ما كتنساش وكتبقى يقدر هو راجلك مزيان وانت كتخسري ليه صورته مع والديك او مع خوتك، كيبقاوش يحملوا فيه الشعرة، واللي يشوفوه يقول لك مسينا على الله ولا صبحنا على الله، هو مسكين راه ما داير والو، غانتي فمك كيحرقك. لهذا البنات حاولوا تفاداو ديك القضية ديال نقول ماما ولا نقول بابا. فكي مشاكلك في دارك، غضبي في دارك، ما تبقاش غير السلام عليكم هاني جيت، راه ما لايقش داكشي. انا كنهضر معاكم دابا بحال خواتاتي، راه ما لايقش، راه ما لايقش. والله يبعد علينا وعليكم البنات الصداع والمشاكل يا ربي. وصراحة هذا الموضوع انايا قاصني بزاف، علاش هادشي علاش هضرت فيهم، انا بعيد عليا هاد المواضيع بحال هكا. غير بغيت نقول لكم شوفي راه ما كاينش بحال دارك، قالك داري مستر عاري، شي دارك تاكلي فيها غير الخبز واتاي وتكوني هانيه في راسك، وتحاولي تقلبي على راحتك في دارك، حيت دارك راه ماشي، حيت هذاك الراجل راه ماشي فيه كلشي خايب، ضروري تكون فيه شي حاجة زوينة. قلبي على ديك الحاجة الزوينة بقيت تشوفها غير هي، وحاولي تناقشها. شوف راه النقاش والله العظيم الى النقاش مزيان، شتي النقاش مزيان، ما قدرتيش تناقشي معاه face à face اولا كيغمقك في الهضرة، خليه حتى يمشي. مثلا خدام شي حاجة وصيفطي لي كاع داكشي يضرك في قلبك كامل، صيفطيه لي في التليفون في الواتساب ولا في فيسبوك شي حاجة، وتقولي هاش كاين وهاش كاين وهاش كاين، انا هادشي راه ما عجبنيش صافي، خليه هو غيبقى بعيد عليك وغيبقى يفكر في داكشي، وفي العشية راه غيجي غيطلب منك السماحة، انا دي اكوني اكيدة. اما الا كان كيغمقك مثلا تبدا تهضري معاه يغوات وداكشي، كاين واحد النوع عصبي، كيكون واحد النوع عصبي خاصك غير تبداي ليه صافي كيكمل هذاك. حاولي السياسة كيكون بحال الدري الصغير، شي راجل بصفة عامة الا من رحم الله كيكون بحال الدري الصغير، خاصك تعامليه بحالو بحال داك الدري اللي عندك في الدار صغير، تعامليه اياه خويي خلا داك اياه خويي اش بغيتي خويي بغيتي اتاي واخا نصايبلك دابا. حيت حنا العيالات سبحان الله العظيم، حنا العيالات سبحان الله العظيم عندنا واحد القدرة خارقة في انك تحمل الانسان كيف ما بغا يكون طبعه. هما لا خاصك تكوني حلوة وجميلة وما فيكش نقير وما فيكش هادي وما فيكش، ولكن حنا الله سبحانه وتعالى عارف شنو كنتحملوا، كنتحملوا الدراري، نتحملوا الدار، نتحملوا الراجل، داكشي علاش عاطينا هاد القدرة سبحان الله العظيم. يعني الانسان غير يحاول يصبر، يحاول يدير الماء منين يدوز. واللي كتفكر في الطلاق، يعني شوف نقول لك حاجه، اللي كتفكر في الطلاق تحيدو. بالنسبة لهذا الراجل هذا اللي كيكون ما كيضربك ما كيهينك ما كيدير حتى شي حاجه، غير كيكونوا نقاشات في الدار وكيسخن عليك راسك، لا انا نطلق، وانت طلقتي ومن بعد حتى كيسحب لكم الطلاق ساهل، الطلاق صعيب، خصوصا لما كانت عندك لا ما عندك حتى شي حاجه، ما عندكش اللي يوقف في جنبك، راه صعيب الحال. انا كنقول لك، ولا كانوا عندك الوليدات راه صعيب الحال، الطلاق راه ماشي ساهل. انا كنقول لك انا راه غتطلقي عاد غتحسي بها. ونهاركم مبروك البنات، وسمحوا لي بزاف طولت عليكم.